السلام عليكم خواتاتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. جبتكم بهذا الفيديو كيف ظريف روتين فيه بغيت نشارك معكم نهاري كيفاش فوتته. كيما راكم تشوفوا هنايا راهي عندنا عاصفه تاع امطار. زعما كنقولوا حنا من جويل هذا الشهر حنا هذه المنطقه اللي مسكون فيها كنقولوا حنا معطيت لها النوت تجي فيها بزاف، ويجي فيها الاعصار هذا ولا مش عارف يقولوا له الستروم، يجي بزاف في الاواخر تاع جويل وتاع اوت. هنايا غير نهار سمش ونهار كيما راكم تشوفوا كل يوم رانا كيما هكا راها تصب اليوم. ان شاء الله يا ربي تكون كنقولوا حنا صبا نافعا، ولا يجعل ربي يرفع علينا هذو الكوارث. هنا كيما راكم تشوفوا هنايا خليتهم في الدار وهربت عطيتها لواحد الريستورون تاع اليمني، ديمونديت شويه راوز شويه سلطه وعاودت رجعت للدار. وهنا بغيت نشارك معكم وصفه كنقولوا حنا نضربوا عصفورين بحجر واحد. هنا درت محمر طيبته كيما المحمر هكا تاعنا تاع العروسات. غادي ندير شويه برقوق معاه، غادي نقسم المرقه على زوج. جبت البرقوق تاعي طيبته غير في الماء، ومن بعد كي في الماء قصت هذاك الماء كنقولوا لي يولي كحل، ومن بعد كينا عاود طيب داك البرقوق زدت فيه 3 مغارف تاع سكر وشويه مرقه من هذيك تاع الماء الحمر اللي درتها. والمرقه الاخرى اللي بقات لي رميتها روز كيما راكم تشوفوا هنايا. انا نبغي الروز باللحم يجي شباب. هنا البرقوق تاعي هاوله راه تعسل يجي شباب. دروا فيه عوته قرفه شويه ما زهر ولا لافاني ولا جا ما نقولكمش روعه البنات. واللحم راكم عارفين مع كان اللحم تاع العيد وكاع قسمته على زوج، طرف خليته في الراوز وطرف درته مع البرقوق. جا واحد المذاق والله يا البنات، جا علامه ما مديروه بالدجاج ويجي شباب تاني. هنايا شوفوا البرقوق تاعنا البرقوق تاعي كي جا معسل، والروز تاعي تاني شوفوا تاني كي جا ناشف وجا روعه البنات، واحد المذاق جا هبال. المهم انا هكا من نبغي ندير كاش حاجه كل واحد ندير له خاطره. كي نقولوا لي كاين ما يبغيش ياكل البرقوق محمر ندير الروز، وهي كي نقولوا انا سلكتها. غادي يخرجكم معايا تاني البنات لواحد المحل باش نوريكم شي صوالح حنا البنات اللي طلبوهم مني. الغدا تاعنا هذا هو جا شباب. وجا هنايا المرقه مي كانت تكتك الشيلات الروز مي تبغوا طيبوه ما تزيدولاش للفرن، نقصوا له للفرن وخلوه على غرداه يجي شباب ويجي يجي كي نقولوا حنا يجي حبه واحده يجي علامه كيما راكم تشوفوا. الشيلات جا مفرز جا شباب طايب ما معجن ما كي نقولوا ما قاصح ما والو، جا روعه البنات. مره قدامكم خواتاتي. والبرقوق تاني تاعي طاب وجدتهم وانايا سلكتها مرات ندير لهم فطور وحشه. هنايا غادي نخرجكم معايا. بغيت بالنسبه للبنات اللي طلبوا مني عجينه السكر، نقول لك اختي سمحي لي هذا وين عندك، كنت مصوره الفيديو غير ما كانش عندي الوقت باش نحطه. البنات هذه هي عجينه السكر. هذا الفوندو تاني صار لك كيما عجينه السكر. هذه الجهه اللي في الوارمات هنايا يبيعوا كلش، يبيعوا الكريم شونتي، يبيعوا الكريمه تاع الكيك، يبيعوا هكا مواعين تاني فاش ديروا كيك ولا هكا اللي تكون عندها عيد ميلاد ولا كي نقولوا عقيقه ولا كاش حاجه يبغي يشري صوالح. هذه الجهه كيما راكم تشوفوا يبيعوا فيها الصوالح تاع الحلوى. كاين اللي ما يعرفهاش، مام انا من جيت مع الخطره الاولى ما كنتش نعرفها، عاد من بعد كينا باش وليت نعرفها. يبيعوا البلاوات، يبيعوا القوابس تاع اللي يديروا فيهم الكيك، الملون الغذائيه كيما راكم تشوفوا هذا الجال. الطوابع تاني، الطابع اللي تحوسوا عليه تلقوه تاني هنايا، ويبيعوهم زعما كينا رخاص ماشي غالين. كيما الطوابع يبيعوهم اقل من $. هادو الصوالح تاني تاع اللي ديكورو بهم الكيك وكاع تاني تلقوهم تاني معلقينهم. المغارف تاني اللي هذوك اللي يدهنوا بهم الكيك. الكريمات تاني كيما راكم تشوفوا هادو كش كريمات، هادو كاين اللي بالشوكولا كاين اللي الكولور اللي تبغوا. كيما احنا نديروا الحلوه تاع الطورنو اللي يبغي يزين بها الحلوه تاع الطورنو. اعياد الميلاد تاني هكا شي اكسسوارات هكا خواتم ولا كاش حاجه هكا باش تزوقوا بهم الكاب كيك. كريمه تاني الكريمه كي نقولوا حنايا كريمه تاع الكيك تاني تنباع في هذه الجهه. كاين من البيدو الكبير حتى البيدو الصغير. الفيرميسير شاوه تاني يا ربي. المهم
الصوره راهي تعبر على نفسها كما راكم تشوفوا خواتاتي. هذا هو هنايا هذا الملمع الغذائي تاني، شوفوا تاني وحاجه شابه بزاف. وانا بغيت نضرب معكم واحد جوله خفيفه تاني، هذا اللي بالنسبه لي عندها هكا مع الديكورات، مع هكا الصناعه اليدويه تاني. هذه الجهه تاني يبيعوا فيها هذو الصوالح. المهم خواتاتي خليكم في امان الله، خليكم مع الفيديو تكملوا التفريجه. غير بغيت نجي نزور خواتاتي خفيف ظريف. ربي يحفظكم خواتاتي تاع كيما نديرتو، الله يحفظكم ونبغيكم بزاف. راني متونسه معاكم حباباتي، ربي يحفظكم ونخليكم ان شاء الله مع الفيديو، ونقول لكم فرجه ممتعه، ونتلاقوا ان شاء الله في فيديو واحد اخر، ونقول لكم في امان الله. مع السلامه.